فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتغضوا عنه فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكذبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلاة الرسول على إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلموهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقات تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم وقل اعملوا فسيرى الله وملكه ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم ما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله ما يعذب وإما يتوب عليه والله عليم حكيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصاد لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين ومن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفاء جرف هار فانحار في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانحار في نار الجنة والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حق في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهد من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والنهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتبع إن الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله ولي ولا نصير لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظلم ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موتا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قوم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا وأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجس إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتون في كل عام مرة أو مرة ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل جراكم من أحد ثم صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذن ذلكم الله ربكم فاعبدوه فلا تذكروا إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدو الخلق ثم يعيد ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفسر الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض الآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم ونظر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءهم رسل بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا آتي بقرآن غير هذا أو بدل قل ما يكون لي أن أبدل له من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوت عليكم ولا أدراكم به وقد لبثت فيكم من قبل أفلا تعقلون أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآيات إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يدون ولا ينفع ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل
أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين وإذا أذقنا ناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءت حارس عاصف وجاءهم موج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالله كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين آسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قدرا ولا يرهق وجوههم قدر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاؤهم سيئات بمثلها وتراكم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أشرقت وجوههم من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم شركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون وكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم لا قوة إلا ما كانوا يفترون قل من يرزق من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقول الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق وماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدل الخلق ثم يعيده قل الله يبدل الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق فمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع من لا يهدي إلا يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا الظن إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فاتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين منكم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليه أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من ينتظر إليك أفأنت تهدي الأموات ولو كانوا لا يبصرون إن الله يدعو الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينها قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذين نعيدهم أو نتوفينك إلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أريتم إن آتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون
ساجدون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك حق قل هو إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأصر ندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حرام وحلالا قل الله أذن لكم ومن الله تفترون وما ظن الذين يفترون الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل الناس ولكن أكثرهم لا يشعرون وما تكونوا في شأن وما تدعوا منه من قرآن ولا تعمدوا من أمر إلا كنا عليكم شهودا من أمر إلا كنا عليكم شهودا تفيدون فيه وما يعزب عن ربك مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء يتبعون إلا الظن وإنهم إلا يخرصون هو الذي جعلكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا تقولون الله ما لا تعلمون قل إن الذين يكتمون الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقوم يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم شركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم أمة ثم خذوا إلي ولا تنذروا فإن توليتم فما أرسلت من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسرفين وكذبوا فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا وانظر كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعد رسلا إلى قوم فجاءوا بالبينات وما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك ندعو على قلوب المعتدين ثم بعثنا من بعد موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوم مجرمين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين قال موسى تقولون لله لما جاءهم سحر هذا ولا يفلح الساحرون قالوا حديثنا لتلفتنا ما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكم بمؤمنين وقال فرعون ائتوني بكل ساحر فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ألقوا فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به إن الله سيبطل إن الله لا يضيع أجر المفسدين ويحق الله الحق بكلمات ولو كره المجرمين وما آمن لموسى إلا ذرية من قوم على خوف من فرعون وملئه أن يفتناه وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين وقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا إلى موسى وأخي أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموال في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيله ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قومهم ولا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد وجبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا أدبا حتى إذا أدرك الغار قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بني إسرائيل وأنا من المسلمين
الآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثير من الناس عن آياتنا لغافلون ولقد ضبنا بني إسرائيل مبوسطهم ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبل لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممتدين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حق عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قرية آمنت ففتحناها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إليه ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان ينسي أن تؤمن إلا بإذن الله وجد رسالة الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات وانظروا عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين قالوا من قبل قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم نجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين أعبد من دون الله ولكن أعبد الله الذي توفاكم وأمرت أن أكون المؤمنين وأن أخرجك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدعوا الله إلى ولا تدعوا من دون الله ما لا ينفع ولا يضر وإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب بمن يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم ومن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتق ما يوحى إليك رسول حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أحكمت آيات ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم من نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إن الله يمرجكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يسرون صدورهم ليستغفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسر وما يبدون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا الله رزقهم ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلنا إنكم مبعوثون من بعد الموت لا يقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنه العذاب إلى أمة معدودة لا يقولن ما يحبس على يوم يأتي ليس مصروفا عنه وعاقبه ما كانوا يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته لا يقولن ذهب السيئات وأني إنه لفريح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فلعلك تارك بعد ما يوحى إليك وضايق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افترى قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قلب كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق
من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغون عوجا بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا موجودين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يزاق لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين قصروا عن أنفسهم وذل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبطوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا فلا تذكرون ولقد أرسلنا إلى قوم إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم وقال الملأ الذين كفروا من قوم ما نراك إلا بشر مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أرادلنا بادرا وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم يا ريت إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عندي قوميت عليكم أن ألزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربي ولكن يراكم قوم تجرون ويا قوم من ينصرون من الله إن تركتم أفلا تذكرون ولا أقول لكم إني قدائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذي تزدري أعينكم لا يؤتيكم الله خيرا الله أعلم بما فيه أنفسهم إني ذل من الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثر جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنتم من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمؤثرين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنسى لك إن كان الله يريد أن يغويك هو ربك وإليه ترجع أم يقولون افترى قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لا يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تطع ما كانوا يفعلون واستر الفلك بآياتنا ووحينا فلا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه ساخر منها قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزي ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا فارت النور كلنا من فيها من كل زوجين بارك الله من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليلا وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان بما يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سابي إلى جبل ياسمن من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا ما رحم وحال بينهم الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وقيل الماء خذ الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا لقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال ربي إن ابن من أهلي فإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح وإنه ليس من أهلك إنه أمر غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به وإلا تغفر لي فترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم من ومن سمعتم ثم يمس منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا إن العاقبة للمتقين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتها ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن لك بتارك آلهتنا من قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا تراك بعض آلهتنا بإسوا قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دون الله فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد أبلغتم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء
شيء حفيظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جاهدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأوذوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفر ربهم ألا بودا لعاد قوم هو وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجع وقبل هذا تنهانا نعبد ما يعبد آباؤنا فإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريا قال يا قوم يا ريت إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة ومن ينصر من الله إن عصيت فما تزيدني غير تخزيه ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب وعقروها فقال تمتوا في داركم 3 أيام ذلك بعد غير مغضب فلما جاء أمرنا نجينا صالح والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربكم هو القوي العزيز فأخذ الذين ظلموا الصيحة فاسوا في دارهم جاثمين كأن لم يكونوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربها على بعدا لثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكروا من خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فبشرناها إسحاق وراء إسحاق قالت يا ويلتى ألد وأنا عجوز وهذا بالي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتاكم من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم وجاء بالبشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواب منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربي وإنهم آتهم عذاب غير مضى فلما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وذاق بهم زرع وقال هذا يوم عصيب وجاءه قوم يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك منها وإنك لتعلم ما نريد قال الله وأن لي بكم قوة أو آبي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إن رسل ربك لا ينصروا إليك فأسر بأهلك بقدر من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأة إنه مصيبها ما أصابه إن موعد السوء أليس بقارئها فلما جاء أمرنا جعلنا عليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجن منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين بعيد وإلى مدينة قاموا شوبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط ويا قوم في المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياء ولا تعصوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ قالوا يا شعوب صلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد قال يا قوم أريتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن يريد إلا الإسلام استطعت وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصابكم نوح أو قوم هود أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود قالوا يا شعوب ما نفقه كثير مما تقول وما أنت علينا بعدل قال يا قوم أراتي أذلك من الله واتخذهم وراءكم ذريا إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم ادعوا على مكانكم يعمل فسوف تعلمون من يأتي عذاب يخزي ومن هو كاذب وانتقلوا إني معكم رقيب فلما جاء أمرنا نجينا شعوب والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فاسوا في دارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعيدت ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون
وملائكة فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يأخذهم قوم يوم القيامة فاردهم النار وبئس البرد المرضى وأدبوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس البرد المرضى ذلك من أنباء القرآن نقص عليك منها قائم وحصيا وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم وما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاءني الأمر وما زادوهم غير تدبير وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآيات لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم المجمع وذلك يوم المشهور وما نؤخر إلا إلى أجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شاق وصحيح فأما الذين شقوا في النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد إن ربك فعل لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مضى فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيب غير منقضى ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنه لفي شك من مريب وإن كلا لما ليوفينه ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت واتبع معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسوا النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصروا وأقم الصلاة طرف النهر يوسف من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين ولولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا واتبع الذين ظلموا ما أترفوا به وما أترفوا به وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربه ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فوادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانهم يعملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبد وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبل لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصر رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يستبيك ربك ويعلمك من تعبير الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب ما أتم على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف وابتغوا وأن يخلو لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعد قوما صالحين قال قائل منه لا تقتلوا يوسف وألقوا في غيابة الجب يلتقط بعض السيئات إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لحافظون قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له ناصحون أرسل معنا غدا تعالى يلعب وإنا له حافظون قال إني لا يحزنني أن تذهبوا وأخاف وإن يأكلوا الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكلوا الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون
فلما ذهبوا به واجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجوع وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا آباهم هشام يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأخرجنا وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميص بيد من كده قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاء سيئات فأرسلوا وعدهم فأدلى دلوا قال يا بشرى هذا غدا وأسروا بذاك الله عليم بما يعملون وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشترى من مصر امرأته أكرمي وساء ينفعنا واتخذ ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ونجعل من دابر الأرض والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب قالت حيث لا قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك يهدينا صرفا عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبقوا الباب وقدت قميصه من دبر ألف يا سيد حالة الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوء إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد الشاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفر لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسها فشغفها فإنا نراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئات كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليه فلما رأيناه أكبرناه قطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلك الذي لمتني فيه ولقد راودت عن نفسي فاستعصي ولئن لم يكن ما أمره لا يجن ولا يكونن من الصاغرين قال ربي السجن أحب إلي مما يدور إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا من بعد ما رأوا الآية لا يجن حتى هي ودخل مع السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المرسلين قال لا يأتيكما طعام ترزقان إلا نبئتكم بتأويله قبل أن يأتيكما ذلك مما علمني ربي إني تركت ملتكم من لا يؤمن بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آباء إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا نصيب بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحب السجن أرباب متفرقون خير من الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمرا لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحب السجن أما أحدكم فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتون وقال للذي ظن أنه ناج منه اذكروني عند ربه فأنساه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم لرؤيا تعبدون قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل العالم بعالمين وقال الذي نجا منهم وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسله يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون 7 سنين دابا فما حصدتم
فظروفه سنبذ إلا قليل مما تأكل ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكل ما قدمت لهم إلا قليل مما توصل ثم يأتي من بعد ذلك أمر فيه يغاث الناس وفيه ياسر وقال الملك ائتوا به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأل ما بال النسوة التي قطعن أيديها إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راودتم يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حسبنا كان راودت عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك لآدم أني لم أقل بالغيب وأن الله لا يهدي كيد القائلين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك ائتوني به أستخلص نفسه فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكنون قال جرني على قدعين لا ديني حفيظ عليه وكذلك مكنا ليوسف الذي يدعو منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولا أجر الآخرين خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف ودخلوا عليه فعرفوا وهم له منكرون ولما جاءهم بجازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفوا الكيل وأنا خير منزل فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربوا قالوا سنراود عنه آباءه وإنا لفاعلون وقال لفتيان جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل فإنا له لحافظون قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخي من قبل والله خير حافظ وأرحم الراحمين فلما قدموا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إليهم فنميروا أهلنا ونأخذ أخانا ونزدادوا كيل بها ذلك كيل يسير قال لن أرسلوا معكم حتى تؤتوا موثقا من الله لا تأتوني به إلا يحاط بكم فلما أتوا موثقا قال الله على ما نقول وكيل وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كانوا يغنيان من الله من شيء إلا هدت بنفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تزغ بما كانوا يعملون فلما جهزوا بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أية العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد سواء الملك ولمن جاء بحمل بينه وأنا بحذيه قالوا تالله لقد علمت ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا وما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه موجد في رحل فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين وبدا بأوعيتهم قبل بياء أخي ثم استخرجها من بياء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك الله إن شاء الله نرفع درجات من نشاء فوق كل ذي علم عليه قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبد لهم قال أنتم شر مكانا والله عالم بما تصفون قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخ كبير فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا ما وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيأسوا منه قالوا سنزيدا قال كبيرهما ألم تعلموا أن آباءكم قد أخذ عليكم موثق من الله من قبل ما فرضتم في يوسف ولن أبرح الأرض حتى يأذن أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين وصل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سبت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميع أسأل الله يأتني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى وقال يا سبا لا يوسف وبيزدد أين من الهجوم وهو كذب قالوا تالله تفتح تذكر يوسف حتى
حتى تكون عبدا أو تكون من الحالكين قال إنما أشكو بثني وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا يئس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا علينا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة واغفر لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون قالوا وأينك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوا على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين فلما فصدقوا قال أبوهم إني لا أجد ريحا يوسف لولا أن تفندوا قالوا تالله إنك لفي ضلالك الخبيث فلما أن جاء البشير ألقى على وجهه فارتد بصيرا قال لم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا آبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم ولما دخلوا على يوسف أوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله مؤمنين ورفع أبويه على العرش وقروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لمن يشاء إنه هو العليم الحكيم ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أرسلناك ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إلا ذكر لله وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا من هو مشرك وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن تبعني فسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل ولدار الآخرة خير للذين اتقوا فلا تأخذوا حتى إذا تيسروا وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم رسلنا ثم جاءت رسلنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديث يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الله يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوج اثنين يغشي الليل والنهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض متجاورات وجنات من أعناب وزيتون ونخل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفصل بعضها على بعض إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجبوا فاعجب قوله أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناق وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئات قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم الصلاة وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم منها الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستغفر بالليل وصارف بالنهار له مقلبات من بين يده ومن قلبه يأخذون من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا بما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا ويمشي السحاب الثقال ويسلب الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل صواقي فيسلب بهما
من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه الماء ليبلغ فهو ما هم ببالغه وما دون الكافر إلا في ضلال ولله يسجد من في السماوات والأرض وهم كره وظلال بالغدو والآصال قل من رب السماوات والأرض قل لله قل أفتقوا من دون الله أولياء لا يملكون لينفعوا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلق متشابه الخلق عليه قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاتت الصيد زبدا رابيا ومما يوقد عليه في النار ابتغاء وهدية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الله كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لابتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم بئس المهاد أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق من هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها منصدا من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويخطئون ما أمر الله به يسر ويسرون في الله أولئك لهم لعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويفرح بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله لا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم حسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال قطعت بالأرض وكتب به الموتى بل الله الأمر جميعا فلم ينس الذين آمنوا الله يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قريبا أو تحل قريب من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولقد أوذي برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسب وجعلوا لله شركاء قل سموا أم تنبئونهم بما لا يعلم في الأرض أم بزائد من القول بل زين للذين كفروا مكرهم صدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له منها لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشد وما لهم من الله من ومثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم ظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليه ومن الأحد من ينكر بعض قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا وإن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءكم نبيا ما لك من الله من ولي ولا ضار ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان الرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويصدق عنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعيدهم أو نتوفينك إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يعلموا أنا نأتي الأرض من أطرافها والله يحكم لا مؤخر لحكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبل فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الذي له ما في السماوات وما في الأرض ويذل الذين كفروا من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا للآخرة ويصدون عن سبيل الله ويقولون هيبجا أولئك في ضلال بعيد وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قوم ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم ولقد أرسلنا موسى
بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكر بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم وعظيم. وإذ تعالى ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلم إلا الله جاءتهم رسل بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسل أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويدخلكم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما عاديتم وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لا نخرجن من أرضنا ولتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لا نهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعده ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاف كل جبار عنيد من وراء جهنم ويسقى من ماء صديق يتجرع ولا يكاد يزيغ ويأتي الموت من كل مكان وما هم بميت ومن وراء عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يهلك ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا وقال السفهاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزينا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخ وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتم من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وادخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة طيبة أصلها ثابت وفروها بالسماء تؤذوني وكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله مثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة منه فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأهلكم دار البوار جهنم يصلون وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا به فإن مسيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيمون الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا قلة. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزقني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس ومن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إنك أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وعيسى إن ربي لسميع الدعاء. ربي اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقرنين رؤوس لا يرتد إليهم طرفهم أفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب ويقول الذين ظلموا
ربنا أخرجنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أفلم تكونوا أقسطتم منهم قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكروا عند الله مكروا وإن كان مكر لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا إن الله عزيز انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار ترى المجرمين يوم مقرنين في الأسواق سرابيل من قطران وتخشى وجوههم ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكروا أولو الألباب بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم آمين اللهم صل وسلم بارك على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل محمد بارك وسلم اللهم صل وسلم بارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل محمد بارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما ہمارے پریشانیوں کو دور فرما ہمارے مشکلوں کو آسان فرما اے اللہ ہم میں سے جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما ہم میں سے جو مشکلوں میں ان کی مشکلوں کو آسان فرما جو تنگ دست ہے ان کی تنگ دستی کو دور فرما بے روزگاری کو ختم فرما روزگاری نصیب فرما بیکار کو باکار بنا بے عمل کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما بے سہارے کو سہارا نصیب فرما بے جوڑے کو جوڑا نصیب فرما بے اولاد کو اولاد نصیب فرما بے ایمان کی ایمان نصیب فرما عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دنیا کی حفاظت فرما کائنات کی حفاظت فرما اے اللہ جو دنیا کے اندر جو بیماری آئی مولا اے کرنا والی بیماری کو ختم فرما کرنا والی بیماری کو نیست و نابود کر دے مولا اے اللہ کرنے والی بیماری کو جلا دے مولا اے اللہ اس بیماری سے نجات فرما اس بیماری سے حفاظت فرما ساری دنیا کو حفاظت فرما دے مولا اے اللہ اس کے اندر سخت ہی سب پریشان ہے مولا ہندو سکھ عیسائی مسلم اے اللہ ہر قوم کے لوگ بھی پریشان ہیں مولا غریب ہے امیر ہے اے اللہ امیر ہے غریب ہے تندرست والے بھی سب بھی پریشان ہیں مولا روٹی روزی سے بھی پریشان ہے مولا اے اللہ بیماری سے پریشان ہے مولا اے اللہ تو اے اللہ تو ہماری حفاظت فرما ہم سب کی حفاظت فرما مساجد کی اے اللہ حفاظت فرما مدارس کی حفاظت فرما مدارس کے چلانے والے کی حفاظت فرما اے اللہ امت کی حفاظت فرما امت جہاں کے بھی پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما ہر کوئی تجھے مانگتا ہے مولا اے اللہ ہندو بھی مانگتا ہے مسلم بھی مانگتا ہے مولا اے اللہ پجاری بھی مانگتا ہے مولا اے اللہ پجاری بھی مانگتا ہے مولا اے اللہ تو کرم فرما ہر لوگ ہر قسم کے لوگ اپنے اپنے اعتبار سے مانگتے ہیں مولا اے اللہ تو کرم فرما مندر کے ماننے والے اے اللہ گائے کی پوجا کرنے والے اے اللہ جھاڑ کی پوجا کرنے والے اے اللہ ہر کوئی بھی تیرے طرف متوجہ ہوئی ہے مولا ہر کوئی تجھ سے مانگتے مولا تیری ذات کے علاوہ کوئی ذات اس کو بچانے والی نہیں ہے تیرے ذات کے علاوہ کوئی ذات اس سے بچانے والی نہیں مولا اے اللہ تو اس سے حفاظت فرما دے مولا اس سے حفاظت فرما دے مولا دور ہے مولا ایک دوسرے کے دور ہے مولا ایک دوسرے کے کافی دور ہے مولا اے اللہ کوئی پرسان حال بنا نہیں مولا اے اللہ تو کرم فرما ہر ایک کو ایک سے ایک کو شک میں مبتلا کی بیماری مولا ہر ایک سے ایک کو ایک دور کی مولا اے اللہ سارے دلوں کے ایک بنا نیک بنا دے مولا اے اللہ کرم فرما دے مولا اے اللہ سارا عالم کو حفاظت فرما اے اللہ امریکہ کی حفاظت فرما ایشیا کی حفاظت فرما انڈیا کی حفاظت فرما اے اللہ انڈیا کی حفاظت فرما ہر جگہ کی حفاظت فرما اے اللہ لندن کی حفاظت فرما اے اللہ ہر ملک کی حفاظت فرما ہر جگہ کی ملک کی حفاظت فرما اے اللہ ہر ملک کی حفاظت فرما ہم سب کی حفاظت فرما دنیا میں جتنے بیمار ہیں ان کو صحت
عطا فرما, جتنے بیمار ہیں صحت عطا فرما, تندرستی نصیب فرما, سکون چین نصیب فرما, اے اللہ سکون چین نصیب فرما, اے اللہ کرم کا رحم کا معاملہ فرما. آج ہر کوئی اے اللہ بڑے سے بڑا آدمی دعا میں لگا مولا, اے اللہ اولیاء کرام بھی مانگتے ہیں مولا, اے اللہ تیرے قرآن پاک کی صدقے سے مولا, اے اللہ تیرے انبیاء کے صدقے سے مولا, تیرے اولیاء کے صدقے سے مولا, اے اللہ تیرے ولیوں کے صدقے سے مولا, اے اللہ تیرے ولیوں کے صدقے سے مولا, اے اللہ تو کرم فرما دے مولا, معصوم بچوں کے صدقے سے مولا, اے اللہ تو قبول فرما دے مولا, اے اللہ قبول فرما دے مولا, ہر ایک کو ایک بندے مولا, ہر ایک کا دل ایک بنا دے مولا, تیرے ایک ہی بندگی کے لائق بنا, تیرے بندے کی قابل بنا دے مولا, اے مولا کرم فرما دے مولا. آج کل اے اللہ ہر کوئی پریشان میں مبتلا ہے مولا, ہر کوئی مصیبت ہے مولا, مصیبت کے مارے مولا, اے اللہ رو رو کے مانگتے ہیں, گڑ گڑا کے مانگتے ہیں مولا, تو کس کی سنتا ہے اے اللہ, کس کی دعا سے اس بیماری کو ختم کرتا نہیں معلوم مولا, کس کی ندا کو تو قبول کرتا نہیں معلوم مولا, اے اللہ کسی آواز کو قبول کرتا نہیں معلوم مولا, اے اللہ کسی بھی قبول کر دے مولا, اے اللہ تو چاہے تو کچھ بھی کر سکتا, پل کے بھرک میں اے اللہ پل کے بھرک میں اے اللہ اس بیماری کو ختم فرما, اے اللہ مبارک مہینہ آتا ہے نصیب تو فرما, اے اللہ کرم فرما رحم فرما دے مولا, اے اللہ تو کرم کا رحم کا معاملہ فرما, اے اللہ تو کرم فرما, اے اللہ ہم سے جو بھی دعاؤں کی تمنا کرتے ان کی دعاؤں کو قبول فرما, اے اللہ جتنے بھی ہاتھ اٹھائے ان کی مرادوں کو قبول فرما, ہماری دعا ہوا آپ کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما.